مرحبا بكم هذا الموضوع سيكون عن دولة فرنسا فرنس فرنسا هي أكبر بلد في أوروبا الغربية لطالما كانت البوابة بين المناطق الشمالية والجنوبية للقارة كونتيننت كونتيننت قارة جيتوي بوابة أفشل نيم فرنش ريبوبليك الإسم الرسمي فرنش ريبوبليك جمهورية الفرنسية فورم اف جوفرنمنت ريبوبليك شكل الحكومة جمهوري كابتل باريس العاصمة باريس مرحبا باريس 67.364.357 السوقين سباو 16.000.000 مرحبا باريس مرحبا باريس أفشل نيماني فرنش لغا رسمية فرنسية لغا باريس لغا باريس مرحبا باريس مرحبا باريس سويدة 10.000 سوى ميلا مرحبا باريس المعلحبا باريس المجلس السباوات الهندس الis الانهار الكبرى فرنسا أكبر دولة في أوروبا الغربية بواب بين المناطق الشمالية والجنوبية للقرة لها حدود طويلة تلمس ألمانيا وبلجيكا في الشمال المحيط الأطلسي في الغرب جبال البرينيز وإسبانيا في الجنوب بوردرز لعني الحدود لنكثي بوردرز حدود طويلة لنكثي بوردرز المحيط الأطلسي أطلسي تهيمن السهول الخصب الواسع على معظم الشمال والغرب مما يجعل فرنسا المركز الزراعي لأوروبا فرنسا المركز الزراعي لأوروبا هذبت الغابات المترمية الأطراف في ماسيف سيندرل وهي سلسلة من الجبال القديمة والبراكين المنقردة تحتل الجزء الداخلي الجنوبي لفرنسا هنا المقصود بكلمة المترام الأطراف كبير جدا في المساحة المترام الأطراف فيها غابات هذبت الغابات سلسلة من الجبال القديمة تهيمن على الداخل أو الجزء الداخلي الجنوبي الجنوبي لفرنسا انترير انترير الداخل الجزء الداخلي People and Culture France is one of the oldest nations on earth and the most ethnically diverse country in Europe These deep and broad influences have made France a world leader throughout history in nearly all aspects of culture including cuisine, winemaking, politics, philosophy, music, art, film, fashion, literature and sports تعد فرنسا واحدة من أقدم الدول على وجه الأرض أو يمكن أن نقول أمم nations أمم وأكثرها تنوعا عرقيا في أوروبا Ethnically diverse يعني متنوع عرقيا Ethnically diverse These deep and broad influences هذه التأثيرات العميقة والواسعة broad broad واسع influences تأثيرات Have made France a world leader جعلت من فرنسا رائدة على مستوى العالم عبر التاريخ Throughout history Throughout history عبر التاريخ Throughout history In nearly all aspects of culture تقريبا في جميع جوانب الثقافة Nearly All aspects of culture بما في ذلك Including بما في ذلك ما يشمل Cuisine Wine making المطبخ طبخ Wine making صناعة النبيذ Politics سياسة Philosophy Music Art Film Fashion Fashion Literature الأذب Literature and Sports والرياضة Nature France has ample land area to provide habitat for a wide variety of plants and animals Temتلك فرنسا مساحة كبيرة من الأرض توفر بذلك موطن لمجموعة متنوعة من النباتات والحيوانات France has ample land يعني الكثير من الأرض مساحة كبيرة كلمة ample يعني الكثير من فسيح كثير وفر ample ample has ample land area to provide habitat for a wide variety of plants and animals habitat الموطن موطن حيوان أو موطن نبات معين habitat for a wide variety of plants and animals more than 25% of its territory is covered with forest أكثر من 25% من أراضيها territory يعني الأراضي مغطن بالغابات covered with covered with مغطن and another 50% is country wide or farm land و50% الأخرى هي أراضي ريفية أو زراعية is countryside countryside يعني أراضي ريفية أو farmland أو أراضي زراعية Lowland forests are home to deer and wild boar while the woodlands of the arps and pyrenees provide refuge for rare chamois antelope ibix brown bears and alpine hares among many other species تعد غابات الأراضي المنخفضة lowland forests موطن للغزلان والخنازير البرية الغزلان deer الخنازير البرية wild boar في حين أو بينما توفر الغابات في جبال الألب وجبال البرينيز ملاذا للضباء الشموى الناذرة والوعل ibix ibix هو الوعل شموى antelope ضباء الشموى وذوفر كذلك ملاذا ل brown bears أو الدبابة البنية and alpine hares والأرانب الألبية يعني أرانب لا تتعيش في جبال الألب أما other species بينها بالإضافة إلى الكثير أو العديد من الأنواع الأخرى ويعد ساحل البحر الأبيض المتوسط محطة stop الملايين من الطيور الأفريقية المهاجرة بما في ذلك flamingos vultures النسور egrets طيور البلشون و bee eaters وهو نوع آخر من الطيور هذه هو صورة bee eater التزامة التزامة الحكومة الفرنسية التزاما كبيرا بالحفاظ على المساحات المفتوحة والحياة البرية التي تحتويها تم تخصيص حوالي 10% من البلاد كمتنزهات وطنية أو إقليمية أو محميات طبيعية nature reserves nature reserves محميات طبيعية regional parklands regional parklands حدائق إقليمية wine life الحياة البرية ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر